انت دلوقتي بتتفرج على ملخص اسطوري، فاتفرج على الفيديو ده للاخر عشان هيعجبك جدا. ما تنساش تعمل اللايك وتشترك بالقناة، ويلا بينا نبدأ حكايتنا. بعد كده بتاخد ألين في مكان تخليه يختار المهارات بتاعته بنفسه، وبيسألها ألين إنه ينفع يقتل البطل في وقت قبل الوقت المحدد ليه، فبتقوله البنت لا مش هينفع، لازم تخلي البطل يهزم ملك الشياطين علشان مفيش حد غير البطل هو اللي هيقدر يهزم ملك الشياطين. فبيسألها ألين هي عايزة تنقذ العالم ولا عايزة تقتل البطل وبس، علشان في طريقة ينقذ بيها العالم من غير ما يقتل البطل تبقى حاجة كويسة. فبتقوله البنت إنها فعلا عايزة تنقذ العالم، وإنه لو لاقي طريقة ينقذ بيها العالم من غير ما يقتل البطل يعمل كده. ويبدأ ألين إنه يختار المهارات بتاعته، وبيختار أول حاجة التعافي السريع اللي بتزود من قوة التحمل وقوة الشفاء السريع، وتاني مهارة نسيج السحر بيقدر من خلالها إنه يعمل تعويذة سحرية، وبعد ما بيخلص المهارات اللي اختارها بيرجع للبنت تاني، وفجأة بيحصل شيء غريب وبتعرفوا إنه هيتولد في عيلة مختلين، وبعدها بينتقل للعالم الجديد وبيبقى على هيئة شعاع بيدخل في بوابة، ويتولد بطلنا وبيبقى اسمه لوج، وبيكون والده زعلان علشان العالم بتاعهم في شر كتير ومحتاج العيلة بتاعتهم علشان يختاروا الأشخاص اللي بيدمروا العالم. لكن ام لوج بتكون مش عايزه ابنها يبقى كده علشان هي خايفه يموت زي ابنهم اللي قبله، فبيفاجئها زوجها وبيقول لها وانا كمان مش عايز لوج يموت. وبعد 7 سنين بيكون له جبر ومهاراته اتطورت، وبيبقى موجود في الغابه وبيعيط على الجار، وبيقول لنفسه انه لسه مش عارف يستخدم السحر ومن غيره مش هيقدر انه يقتل البطل، وبيمسك السهام وبيعوب على ارنب وبيقدر انه يضرب الارنب بالسهم في دماغه. ويروح بعد كده للبيت وبيبقى لوج عنده مهاره الطبخ، وبيقدر انه يطهي اكل لنفسه عشان يبني جسم قوي عشان يكتسب البروتين والفيتامينات اللي تساعده على بناء عضلات، وعشان كده بيضيف الخضروات للاكل بتاعه. وبعد ما بيقعد مع عيلته عشان ياكلوا مع بعض بيقعدوا يقولوا قد ايه الاكل طعمه حلو، وبيقترحوا على لوج انه يقدم الاكله اللي عاملها دي في مهرجان الحصاد. وبيقول له والده بعد ما تخلص اكل روح لساحه التدريب، وبيروح فعلا لوج للغرفه عشان والده يشوف النمو بتاع جسمه بيتطور ولا لا. ويعرفنا لوج ان العيله الملكيه هي اللي بتامرهم باغتيال الاشخاص اللي عايزه تتخلص منهم في الخفاء، وبيتعلم من والده كمان التقنيات الطبيه وتقنيات الاغتيال، وبيبقى شايف ان كل ده مناسب ليه عشان يغتال البطل. وبيكتشف والد لوج ان ابنه النمو بتاعه سريع ومعدل التعافي عالي، وبيقول له ايه الموضوع ده بدري قوي، لكن انت كده المفروض تتحمل العمليه الجراحيه. وبيقول له انا هخلي عندك عين، وده السر اللي بيتوارثه العيله بتاعت لوج، والعمليه دي بتحسن بصره وبتخليه يتمكن انه يشوف الطاقه السحريه، وبتخليه يقدر يشوف من خلال الرؤيه الليليه بشكل اعمق. وبعد العمليه بيشل والد لوج الرابطه اللي على عين لوج، وبيبقى قاعد في مكان عالي، ولما بيفتح عينه بيشوف منطقة جميلة جدا قدامه، ومش بس كده بيقدر يشوف الناس اللي موجودين على بعد، لدرجة انه بيشوف الاسماك في البحيرة، وبيقدر يشوف القوة السحرية اللي موجودة عند والده. بيقول له والده انه في يوم من الايام هعلمه العملية دي عشان يبقى يعملها لابنه لما يكبر، وبيبقى والده عمله مفاجأة انه جاب له معلم يعلمه السحر، فبيفرح لوج جدا لما بيعرف كده. وبعديها بتاخده امه وبتلبسه لبس شيك جدا وهو فستان بنت خلته بتقول انه شكله حلو عليه قوي، وكمان عايزة تجيب واحد يرسم لوج وهو بالمنظر ده. فبيقول لها لوج الكلام ده على جثتي علشان معلم السحر جه النهارده. فبتقول له امه طيب هتروح تقابل معلم السحر وانت كده؟ فبيقول لها الكلام ده عمره ما هيحصل. ويروح لوج وابوه وبيقفوا يستقبلوا معلم السحر، لكنها بتكون بنت صغيره اسمها ديا، وبتقول انا كنت فاكره ان هعلم ولد. فبيقول لها لوج انتوا جايين تهزقونا هنا ولا ايه؟ ما ولد اهو. فبتقول له ما هو باين. طيب تعالى، وبتستخدم سحر النار قدامه وبيبقى قوي جدا، وتعرفوا دي انها من افضل السحر الخمسه في المملكه، وبيبقى لوج مش مصدق اللي شايفه بعينه. وبعد كده ديا بتديله حجر الفهر وبيستخدمه عشان يخزن الطاقة السحرية، وأول حاجة لازم يحدد الساعة السحرية بتاعته ويحاول إنه يصب كل طاقته السحرية في حجر الفهر. وبعد ما بينفذ لوج كلامها بتلاحظ ديا إن القوة السحرية اللي عنده مش موجودة عند البالغين، وطبعا ده بسبب المهارات اللي اختارها. قدر إنه يزود ساعته السحرية بمقدار 1000 ضعف اللي فاتت، لكن بتتفاجأ ديا لما بتلاقي إن القوة السحرية زادت عن حدها وفجأة بتزيد أكتر. وبيقول لها لوج إن عنده أكتر من كده، لكن هو ده اللي قادر يخرجه. فبيبدأ الحجر انه يتشقق، فبتقول له ديا ارمي بسرعه وبقوه ما عندك، وبيرميه لوج للسماء والحجر بيختفي وبيعمل انفجار كبير. فبيجي بعد كده والده وامه بيسالوا في ايه، فبتقول لهم ديا انها كانت بتحاول تقيس طاقته السحريه. فيقولها والده يعني لوج هو المسؤول عن اللي حصل. فبتقول له ديا هو لوج اللي عمل كده، بس دي غلطتي. لكن بيتفاجئوا لما بيلاقوا والد لوج فرحان جدا علشان لوج عنده قوه سحريه كبيره، وبيطلب والد لوج من ديا انها تعلمه تعويذه خاصه بالاغتيال، وبيسبوهم
بيسيبهم يكملوا اللي بيعملوه، وبيسأل لوج ديا هو لو عايز يبقى معاه أحجار فهر كتير يجيبها منين. فبتقول له ديا مش هينفع علشان أحجار الفهر من الأدوات المهمة في المملكة ومش أي حد يقدر يستخدمها. وبيجي الليل وبيقعد لوج يفكر في ازاي يقدر يخلي معاه أحجار فهر كتير علشان من خلالها يقدر يهزم البطل. لكن بتيجي ديا بتخبط عليه وبتقول له ينام علشان مش هينفع يفضل صاحي أكتر من كده. وبيجي تاني يوم وبتدي له ديا حجر فهر تاني عشان تختبر السمات السحرية اللي موجودة عنده، وبتتفاجئ إن عنده 3 أنواع مختلفة من السمات. وبكده قدروا يعرفوا مقدار الساعة السحرية اللي موجودة عنده والسمات السحرية اللي بيمتلكها. بعدها بتعلمه تحويل السمة السحرية وبتقول له يرسمها في عقله، ولما بيدخل في عالم الخيال بيشوف إن الطاقة السحرية بتاخد لون معين، وبعد كده بيحاول إنه يجربها بيلاقي إن لون الحجر اتغير. بعدها بيحس إن في حروف بتظهر في عقله وبتبقى دي هي التعويذة، وكل ما يستخدم طاقته أكتر هيقدر إنه يلاقي تعاويذ أكتر، وعشان يستخدمها لازم يقرأ التعويذة اللي في عقله. فبتعلمه إزاي يستخدم التعويذة، فبيجرب لوج إنه يعمل كده وبينجح إنه يعمل التعويذة من مرة واحدة. فبتستغرب دي لما بتلاقيه عملها بكل سهولة. وبعد فترة بيقدر لوج إنه يتعلم السحر وبيقول إنه عايز يتعلم تعويذة قوية يقدر يهزم بيها البطل. وبيجي تاني يوم وبيجرب لوج فكرة جديدة إن دي تكتب التعويذة وهو يقراها وينفذها، وفعلا بيقدر إنه يستخدم التعويذة. بعدها بيطلب منها تكتب التعاويذ اللي تعرفها كلها علشان ممكن يقدر لوج يصنع تعويذة جديدة، وعشان يعرف معنى الحروف هيحتاج لعينات. وفعلا بتقدر دي انها تكتب 36 حرف سحري، وبتلاحظ ان الفرق بين النحاس والحديد هو الارقام السحرية. وبيقدر لوج انه يعرف الارقام الاساسية اللي بتحدد نوع المادة اللي بتنشئ. وبيسأل لوج دي عن معلومات الذهب، فبتجرب دي انها تعمل التعويذة لكن بيغمى عليها، فيطمئن عليها لوج. فبتقول له انها حست بصداع شديد وبتسأله لو هي غلطت في حاجة، فبيجرب لوج التعويذة بيلاقي انه قدر يعملها بسهولة. وبتتفاجئ دي اول ما بتشوف الذهب قدامها بسبب مهارة نسيج السحر اللي معاه. قدر يعمل التعويذة لكن اللي ما عندوش المهارة دي مش هيقدر يستخدم التعويذة اللي بيصنعها. وبيكتب لوج التعويذة بشكل تاني وبيخلي ديا تقراها، فبتقدر ديا انها تعمل التعويذة. وبيجي تاني يوم وبيروح لوج وديا لمكان مقفر، وبيبدأ لوج انه يعمل تعويذة من خلالها يقدر يصنع بندقية وبيضرب بيها. وبتجرب ديا هي كمان فبتقدر تصنع واحدة وبتضرب بيها، لكن لوج بيبقى شايف ان البندقية دي مش قوية كفاية، فبيعمل تعويذة من خلالها بيصنع مدفع. وبيجرب بيلاقي ان القذيفة بتاعته عملت انفجار كبير، وبيلاقي ان المدفع اتدمر بعد اطلاق القذيفة. وبيجي الليل وبيعمل لوج تعويذة بيصنع بيها معدن اصلب من الحديد، وبيدي لديا فبتدي له ديا حجر الفهر اللي معاها، بس في المقابل هيبقى يجي يزورها بعد كده. في وافق لوج وبيوعدها بكده. ولحد هنا يكون خلص الجزء ده من الانمي بتاعنا. ما تنساش تعمل لايك وتشترك بقناتنا، والسلام عليكم.